السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ كيف الحال؟ نكمل بقى في السيرفيس كونتينر ونشوف ازاي تقدر تستخدم الانترفيس في الاوتو واير. يعني يكون عندك سيرفيس، السيرفيس دي بتعمل امبلمنت لانترفيس معينة، وبدل ما تستخدم في التايب هنت، بدل ما تستخدم الكلاس نفسه، لا تستخدم الانترفيس. تعالوا نشوف ده يتم ازاي. لو جينا هنا في السيرفيس نقدر ان احنا نعرف انترفيس، تمام، ونسميها مثلا common interface. اوكي، common interface دي فيها function واحده، الفانكشن دي مثلا نسميها handle. اوكي، الهاندل دي هتعمل لها implement من كذا service class. فاجي هنا مثلا اقول له ان الفيرست service دي بتعمل implement للcommon interface، فلازم تعمل implement الفانكشن اللي هي handle. واجي هنا اقول له مثلا دي بتعمل return لمثلا first. اوكي، كحاجه سيمبل كده بس. تمام. طيب، نيجي هنا مثلا في الاب كنترولر، اقول له انا مش عايز الراندوم نمبر سيرفيس دي، لا انا عايز الفيرست سيرفيس. اقول له هنا دي اسمها سيرفيس، واعمل لي دي لمين؟ للسيرفيس. تعال نشوف هتشتغل ولا مش هتشتغل. نعمل ريفرش، يعمل لي كاش، وقال لي one bust مش عارف ايه must be instance of first service first class service. نيجي هنا في ال configuration، نيجي على services، نلاقي هنا الفيرست كلاس انا اصلا غلطان وبعت الكلاس بدل ما هو first service قايل له first class service. طيب، نيجي هنا واقول له refresh، تمام، رجع لي ايه؟ الفيرست سيرفيس. ده كده اوتو واير عادي جدا، حتى لو انا شلت اصلا الديفينيشن بتاع السيرفيس هي برضه هيعمل لي ايه؟ برضه هيعمل لي اوتو واير باستخدام الكونفيجريشنز. اوكي، طب تمام. الفكره بقى ايه؟ لو جيت انا هنا في الكنترولر وبدل ما قلت له انا عايز التايب هنت بتاعي يكون فيرست سيرفيس، لا قلت له انا عايز التايب هنت بتاعي يكون الانترفيس اللي هي الكومن، تمام، انترفيس. اوكي، يا ترى هيشتغل ولا مش هيشتغل؟ نعمل ريفرش، ابتدي يعمل الكاش واشتغل. ليه؟ عشان انا هنا غيرت، حتى لو غيرت في التايب هنت خليته الكلاس اللي بيعمل امبلمنت للانترفيس، كده كده السيمفوني هتفهم ان انت عايز واحده من الامبلمنتيشن. طيب، ده بقى بيساعدك في ايه؟ بيساعدك ان انت يكون عندك كذا امبلمنتيشن لنفس الانترفيس، وتقدر ان انت بس تايب هنت على الكومن انترفيس او الانترفيس نفسها، وتغير في الامبلمنتيشن على حسب الانفايرمنت او على حسب الكيس اللي انت عايزه. بس ده دخلنا في مشكله ثانيه، وان هي ان انت لما يكون عندك كومن انترفيس، الكومن انترفيس دي معمول لها امبلمنت في كذا كلاس، ازاي السيمفوني تحدد انهي كلاس هتبعته لك في الاوتو واير؟ طالما انت عامل تايب هنت بتاعك عباره عن الانترفيس نفسها، السيمفوني شايفه كذا كلاس بيعمل امبلمنت لنفس الانترفيس، ساعتها انت كده السيمفوني لازم تحدد انهي كلاس تقدر تبعته في الاوتو واير. ده بقى الحل بتاعه هنشوفه في الفيديو اللي جاي. شكرا لكم جدا، واي اسئله صورات التعليقات انا موجود على السوشيال ميديا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.